انستغرام مي كوم سي ان سيليباتير تلاقيه يجمع لك البنات شاده فيه، قلت انا نطاقيك باش يجمع لك البنات انت زعما ضاحكين. داز كيلكو جور سمع ليلى، سمعي لا ميشونستي، سمعي التبريج. نعاود نقول لكم يا كيلكو موا قبل شهور قبل دابا قبل اليوم كنت في واحد المجمع، وفي داك المجمع تلاقيت بون كونيسونس، غير اون كونيسونس ما بيني وبين السيد والو داكوغ. اي فريمون كنبقى فيه الحال الصراحه. وتصورنا ودرنا ستوري ضاحكين ناشطين بخير اون امي اي جو لي تاغي. دازت كيلكو جور ابري تلاقيت به سافا كومون تو فا، قال لي غير قال لي تو بريت جو فو تو دير كيلكو شوز. قال لي سبا سامبا مي غير باش تعرفين. قلت لي دي موا ايماجيني كو شي بنات من انستغرام ديالي مصيفط كيعرفوه وصيفطوا ليه ميساج كتبين ليه ما تبقاش تصور مع مايا وما تبقاش تخليها طاقيك، لان ماشي شرف وماشي مفخره لك انك تصور مع اون فام كوميل. وانتم عارفين راسكم شكون الحمارات. فوزيت نول والله فوزيت نول. ودابا الا كنتو كتفرجوا اكيد غتكونوا كتفرجوا، سميت امكم مرا وحده وانا راه وراني سمياتكم وجي تو فيو. انا باش نمشي نقول لك تو هادي سيغ مو ايطون نشوهك بحال هكا، غتبقى غير سمي لي ما غنقولش، ولكن انت عارفه وانا نتوما عارفين وانا عارفه. واحد الربعه ديال الباترونات زعما شنو وانتم كيسحب لكم بانه هو زعما رائع. سي هو اللي كيفرق الدكتوره ديال لي بيرفير نارسيسيك، هذاك اللي كتهضروا عليه اللي نتوما قلتوا ليه ما خاصكش تصور مع مايا لان ما مزيانش لك تصور مع مايا. السيد بيرفير نارسيسيك ما تقبل عليه حتى وحده. دايوغ سي بور سا كيل لي سيليباتير ا سون اج. فهمتوا الفاهمات؟ راه انا اللي شرف ليه حطيته عندي في ستوري، وشرف ليه اني عطيته وقت، وشرف ليه اني جلست معاه. اما هو لو كان تحيدي ليه لي مارك وتحيدي ليه الشراوط ما تدخليش على شربة الماء. لو كنت تاخدي غير عقليته والمرض اللي فيه وهذاك اللي فيه والله ما تسلموا عليه. ولكن نتوما مع كيعرض عليكم كيخلص عليكم قراعي غاليين وكيديكم لي ريستورون لي بلو شير وكيبان بانه واعر وكلاس، طلعك الفيلم من الاخر. والله انا نستعر نسلم على اشكالكم وقلتها ليه. دايوغ نتوما هذوك اللي مشيتو زعما قلت كتبتوا لي ديك الهضره، انا بزاف عليكم حتى شي نهار وما توصلوش لي فالور اللي عندي وما توصلوش لي برينسيپ اللي عندي وما توصلوش سكو جو سوي او فون دو موا. بزاف عليكم حتى شي نهار. ما تصورش معاها، سو ني با بيان بور تا ريبوتاسيون. واش فراسكم لا ريبوتاسيون؟ سبحان الله العظيم، حكا حيتاش راجل هو واعر النوع اللي كيمشي كيخلص 10 ديال الدريات يدورهم به وانتما فرحانين جايين كتجلسوا معاه. انا ما نرضاش نجلس مع شي راجل يدور معايا 10 ديال نو ام سوري نو. نتوما ما عندكمش مشكل، يسوفي يخلص عليكم الشيشات ديال 1000 درهم ويخلص عليكم عشاء والقراعي ديال 5000 وزيد صافي كيولي خوك حبيبك. اولا لا ما تسالش تصور مع مايا. سي ميشون، سيتي تري ميشون. واللي نسمي مهمره دخلي لعندي، طلعي المنصه، تفضلي نتفاهموا. هاي تصورش معاها بزاف عليك وعليه. حصل ليه الشرف عطيته وقت. ولو كان تعرفوه كي إلي فريمون والله ما تسلموا عليه. ولكن جيعانات كيغركم المظاهر والمكانه دايره 100 مليون والحطه لابس 20 مليون. تفو عليكم والله لا تفو عليكم. كيغركم هادشي. نير داك النوع اللي كيقول لك وي انا كنت تلاقيت بواحد البنت وتالمو عجبتني شريت لها صاك كيدير 10 المليون. وبصح داره بشهاده الاخرين داره.
علاش انت حمار اللي باش تعرف على وحده شريتي لها صاك ب10 مليون؟ من انت؟ امير؟ انت ماشي امير، كنتي مقرد في المغرب، كنتي مقرد جيعان في المغرب. هاي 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 عرفتي ما بغيتش نبدا الفرشه. دوك الحامضات اللي كتبتوا لي دوك لي ميساج، لو كان تعرفوا سكو جي سو دو لوي، سكو جي سو دو لوي، داكشي قالوا بفمو، ما عاودو حد بفمو قال والله ما تجي يدك في يديه بالله. ومريض مريض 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 تري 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 لوناتيك تري كومبليكي والله شوفوا حيدوا المكانه والشراوط، اقسم بالله اقسم بالله ما تسلموا عليه، كيغركم المظاهر. وي داير اودمار بيغي ومن بعد صوات. نو ملي كيخرج بالليل كيخلي مينيموم 5000 6000 يورو، ومن بعد حمار كبير. والله الا عمو البارزه فرشي ليا البشر وداكشي لا لي ستومبي جو ميو كما كيقولوا. الله ينجيك مشتقل هذاك المشكل انه باش يبان في لا سوسيتي وفي لي ريستورون بانه واعر كيميزي، ولكن كون تو لو كوني بيان وكتحط لي كيستيون بياج، الحقره الجوع والنوع ولا لا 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 لا, لا ماشي سامح. شو ما عليكم شو وصلنا حنا كنهضروا نو ماشي صام. نتوما ما غاديش البنات اللي عارفيني على من كنهضر غيفهموني على من كنهضر. والله ما سامح. شو ما عليكم سام بينو وبين الخير والاحسان. سا نوم جونتي سي با سام نو. على سام كيدير اودمار بيغي نو. سام غادي يخلي 5000 6000 اورو في لا سواري جو بونس با بعقلو كوميم. سام غادي يخرج يدور بيه 10 دريات معيط على الو جيب لي 10 البنات. سي با الجونغ. سيف الزين الظرافات نو سي با الجونغ. انا ما كنجبدش الاسماء ديال الناس اللي كنبغي نعطيهم على شي دور. مي نو واش كنقول لكم السيد داير مغنى ب 100 مليون وعنده شي 5 كتقولوا لي شي سميات ما عندهم ما يمكنش لهم يديروا هادشي. هاد لي في كي مون ديسيو اون بارلي سور موا بالخيب على اساس هو واعر. بغيت نقول لهم نتوما حمارات وهو راه حمار منكم. هذاك اللي كيسحب لكم الى اكسبسيونيل واو ما خصوش يهبط براسو يتصور معايا. راه il ne m'arrive même pas à la cheville. autant qu'être humain لا شوفي ديالي ما كيوصلش لها. وحتى نتوما كذلك البنات اللي مشيتو كتبتوا لي ديك الهضره. وشكرا. Bon, passons à autre chose. J'ai deviné qui dit la méchante. Qui a dit la méchante? Maya, ما خفتي لا لا ماشي لوبيا. لا لا رجوله ماشي لوبيا. سيف شكون النزار؟ لا. C'était pas mon ami, c'est juste une connaissance. هاد السيد ما بينو وبينو والو، une connaissance وصافي. اما البريز لا ماشي نتا. واش انا قلت لكم شكون كيفاش فين وصافي؟ علاش كتبقاو تحكروا في الدواسه؟ نتوما شادين معايا اكثر من لا نورمال. الناس كيكتبوا شي اسماء فينونسيغمون ما يمكنش يكونوا هما. سيف انت مسطي. عرفتي راه البنات الدراري، عرفتي راه جو في دي اكسبيريونس كنعيش شي حوايج الا كنبقى دي فوا ماشي مبلوكي، كنبقى نجبد في حين كنبقى نقول وباز على بنادم، باز على لا مينابيليتي فين واصله.
باز على دوك المدلولات فين واصلين، وباز عباد الله. فينا واش نتوحشتو هاد الايام مشغوله. جو لي با فيو، جو دوفري لو فوار والله حتى بصح. فينك دابا؟ في داري. فراسكم كل كان ماشي قانونيا بينال ان الواحد يدير لكم واحد لا ليست د الاسماء ديال الدراري افيك كيفو با سورتير، كنت غادي نحيد عليكم العناء بزاف ديال القوالب. اي شكون اللي كتب السميه؟ واحد السميه نادوشكا، او اعلان تصورت معاه، عمري درت شي ستوري معاه. الشبعة لي زامي، واحد شبعان راه كيكون في قلبه وكيكون في تعامله. ما تبقاوش تشكو. جي اون ليست ا فوز اوفرير، elle ne mérite pas tout ce temps. Tu as raison. عرفتي لو كان ندير لكم اون ليست ديال لي ميك ا نو با ابروشي بعدا غير ما بين كازا مراكش الرباط،